مزيان. لا لا، ما عرفتش واش كيبان لكم. قال لك واحد بغى، قال لك بغى طيح ليهم الذهب. فاش؟ الخوت الخوت، كلشي كبس ويبارطاجي، الله يرحم الوالدين، كبسوا، كلشي كبس، وانا غنشد الميكرو باش محمد يهضر. Voilà، كتسمعني ياك مزيان؟ كنسمعك كنسمعك. Voilà، انا عندي سؤال لك، كيفاش جاتك هذه الفكرة؟ ديالاش؟ ديال بانك تقوم بهذه المبادره يعني. هادشي ماشي مبادره، هادشي ساهل. انا شريت على درهم. ماشي سهل ولكن l'idée. وسهل وسهل. انت اجي الفكرة- نعطيك الحوت ب 4 دراهم، بيعو ب 5 دراهم. لا، ولكن الفكرة كيفاش يعني واش انت الوحيد يعني من هاد الالاف؟ عرفتي، انا بغيت شوف، انا بغيت هادشي فتناه، هضرنا مع الصحافه، كون جيتي غادي نهضر معاك دابا باش نوري عرفت. الناس. اصبر غير صبر غير صبر غير صبر، حيتاش دابا دابا انا اللي بنصبر ولا انت اللي بتصبر؟ لا، انت وخليه، غادي نبدا. انا غنصبر. Step by step. انا ما بغيتش الاسئله، انا بركة من الاسئله، 40 الف سؤال جاوبت عليه، بركه. بغيت نرتاح مع الناس، بغيت نجاوب الحباب، بغيت نسولهم، بيقول لهم انتم كي دايرين، انا كي داير. لا. صافي، شنو هادشي دابا كامل. الطموح ديالك اشنو حاليا؟ الطموح مستقبلا. ديالي حاليا هو، شوف، هو ملاقاة جلالة الملك ونشوف ليه في عينيه، ما بغيت والو، نقول ليه الله يشافيك، الشباب معاك. اما الهدف تكون عندي واحد الفلوكه ديالي صغيرة وندخل ونجيب الحوت المساكين ونعطي لهم بثمن زوين. الله يوفقك والله ييسر لك في هذه الامور هذه كامل. وشنو هو الطموح ديالك انت؟ انا طموح الحمد لله وصلنا بان نشوفوا المغرب بخير وعلى خير والازدهار باذن الله، ونشوفوا الشعب دائما فرحان ودائما بقيادة الملك محمد السادس، الله يشافيه، وحنا مفتخرين به كملك للبلاد، وان شاء الله يعني المغرب الفوق الفوق، وفي هذه الامور اللي جاية ما جاي الا الخير، وحنا الحمد لله منظمين كاس العالم باذن الله، وعندنا الامور ديالنا كلها مزيان، والله يخلي لنا ملكنا، والشعب ديالنا راه كله مجند دائما وراء الملك محمد السادس. مرحبا بك، مرحبا بك. الله يبارك فيك. وكل الحوت كل. عبد الاله راه ما كتبانش عشيري. واه، ما يمكنش. ما كتبان، راه ما كتبانش في الكاميرا، طلع عندنا live en pause. تسمع. القلب ديالنا شديتي هنا ملي شفنا ديك الفيديوهات الاوليا. غادي تعتزل، اش غادي تعتزل اخويا؟ شديتي لنا في القلب اخويا، شديتي لنا في القلب. ولكن ما شاء الله صاحب الجلاله، الله يطول لنا ربي في العمر ديالو، والي المدينة مراكش مشكورا على الاستقبال البطل ديالنا الكبير. ان شاء الله نشوفوك في العالمية مع السردين يا عبدو. اخوان، عبدو راك عامل pause café، غينزل لك ال live خويا. راه غيطيح ال live عبدو، خويا عبدو راه غيطيح ال live، عامل pause café عبدو. انا تنهضر، انا تنهضر، تشوفوني؟ خويا راه كيبان لهم هما، راه حنا اللي ما كيبانش لينا، فهمتي؟ لا، ما كيبان ليش، انا ما كيبان ليش. واسمع. المشكل عندك. وغير اسمع اصاحبي، غير اسمع، راه حنا اللي ما كيبانناش، هو راه كيبان ليهم، راه اللي كيطلع معاه في ال live ما كيبانش. اه، اللي كيطلع من صافي صافي، ما شاء الله ما شاء الله، المهم كاملين. تبارك الله، الوالد كي داير؟ واه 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 واه، شوف الجدرة الثانية، صيفطوا لنا الناس، واه، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم الخير. الاخوان، شوفوا لي عبدو شمون top، شوفوا لي عبدو شمون top. الاخوان دخلوا لي شوفوا لي عبدو شمون top، كتبوا لي عبدو شمون top في المغرب الاخوان. باقي خاص الدراري يطلعونا، كلشي تكبيس، كلشي تكبيس باش نطلعوا ال top 1. يلا دابا حاليا نطلعوا ال top 1، حيت واحد شوية غادي نمشي ان شاء الله نجيب الحوت الغدا ان شاء الله. الله يسهل لك الامور، الله يسر لك الامور. اخوان، شوف المليونيه، المليونيه، كلشي كبس، يلا. يلا، تكبيس، انا نعطيكم واحد تكبيس. الحنجرة ذهبية وانتم تعاونوا معنا في التكبيس. يلا، انا غنشوف شكون اللي يلا. كيكبس. يلا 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 يلا، كلشي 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 تكبيس، كلشي تكبيس، كلشي تكبيس، كلشي. يلا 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 الاخوان. التعليق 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 التعليق. دابا اسمعي، اسمع اسمع خويا عبدو من الكبار، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوجه البشوش موجود معنا في وسط الميدان، يريد المليونية، يريد المليونية. من منكم يكبس؟ قلوبكم يا غوالي، شدوا معنا التكبيس، نريد المليون. جد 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 جد، 75 بسرعة، 90، جات بابا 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 على المراكشيون. يا سلام، كرة في وسط الميدان، عبدو يراوغ اللولي والثاني، يا سلام، عبدو يشوط الكرة، بابا بابا، ولكن العارضة تنوب عن الحارس. جمهور غفير يلتحق بالمدرجات، الكبار يبقون الكبار والمليونية على الأبواب. بوب جول، جات المليونيه وطامعين في جوج، طامعين في جوج، طامعين في جوج. حنا طماعة كبار، بغينا 2 مليون، بغينا 2 مليون ديال التكباس في اقل من 10 دقائق. يلا الاخوان، حنا طماع. شوف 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 شوف، غدا تاني والحوت الرباخة. يلا التعليق. غدا ان شاء الله الشعب المغربي سيرى أثمنة جميلة جدا مع عبدو ومع دخول رمضان. تمتعوا بالتخفيضات في السمك مع عبدو. يا سلام عليك يا عبدو، لو كنت في مدينتي كنت نفتخر ونجي عندك، ولكن انت في مغربيتي، انا نفتخر بك، مدينة مراكش، ولكن بعيد عني. شوف عبدو، المبادرة ديالك راه مول البيض طيح في الثمن، مول القزبر والمعدنوس طيح في الثمن، مول اللحم بدا كيطيح في الثمن، راه مول ال partage. يلا الاخوان، يلا الاخوان، بسرعه، 2 مليون. ال partage ال partage ال partage ال partage، كلشي. شوف اللي عزيز عليه، شوف اللي عزيز عليه بجي ي partager، ما بغيت والو، ي partager. يلا يلا يلا، ال partage، غنلعبوا على ال partage دابا. يلا يلا الاخوان، بسرعه، كره في الشرطه، يلا، الحكم رافع الرايه، hors-jeu، هناك شروط. بابا بابا عليكم، 2 مليون، 2 مليون ديال باب. زيد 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 زيد، لاعبين على 2 مليون الاخوان، 2 مليون تكبيسه في 10 دقائق. ال partage مزيان، تكباس مزيان، يلا، صوت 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 في التكباس. يلا قول دار الحوت يا مول الحوت. والله الا ناشط معك، اقسم بالله الا ناشط معك اخويا عبدو. يلا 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 يلا، اللي مع عبدو ما يخافش. الحوت، السردين، شحال غادي تعمل السردين خويا عبدو غدا؟ غدا أثمنة منخفضة والمفاجأة، وسوف يكون مول الحوت بالبوط وبالكبوط وسوف يتقاتل من أجل المسكين. وموت انت يا لعين. أينكم يا المصرية؟ أينكم يا المفسدين؟ جاء عبدو بالمرصاد لكم كنا. بيب اخويا عبدو، لقد انتهى عصر الشناقة وبدأ عصر المحبة. يا سلام على هذا الوجه البشوش، وديك التحسينة اللي ضربوها باش حسنتي بالقادوم اخويا عبدو. مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. كل شيء، شوف الدراري، كل شيء تكبيس وكل شيء ال partage، ودعيو مع اخوكم عبد الاله، واحد شو غادي يشد الطريق ان شاء الله باش نمشي نجيب الحوت. اخويا عبد الاله، الله ينورك، الله يوصلك بخير وعلى خير، الله يديك في النجا ويجيبك في النجا المرضي الوالدين. عاش صاحب الجلاله الملك محمد السادس على المبادرة اللي قام بها، عاش كل واحد اللي ازر خويا عبدو، الجالية المغربية اللي انضمت نعابدو ترفع عليك القبعة من هذا ال live. تحية لكل الجالية المغربيه. نداء الاخوان من هذا ال live اللي الان 7.3، كل واحد اللي غادي يخرج بشي مبادرة وغادي يطيح في الاثمنه، لابد علينا ما ندخلوا عنده، لابد علينا ما نازروه، لابد علينا ما ندخلوا نكبسوا له. ماشي الان صبحت فرض على المغاربة كاملين، كل واحد اللي غادي يدخل ويعمل لينا live ويطيح لينا في الاثمنه، لابد ما المغاربة ما يدخلوا عنده ويدعموه الاخوان، واخا غير بالتكبيس، ما بغينا والو، دعموه بالتكبيس، لان هذه هي التحدي اللي عند المغاربة دابا. الاثمنه بغينا يطيحوا، الشناقه بغينا نحيدوهم من الطريق، الشناقه في جميع المجالات بغينا نحيدوهم من الطريق، لان الرواية بانت بان الشناقه هما اللي عاملين. خاص الشناقه يلعبوا على واحد المستوى، شنو هو؟ مستوى الضمير ومستوى ديال حب الناس، مستوى ديال شوف خاصهم اكل الفقير. واش ما تيبقاش فيك مول البيكالا؟ قلتي لي داك المرة غتزوج عاوتاني. برافو برافو خويا عبدو، برافو. واش ما برافو تيبقاش خويا. فيهم مول البيكالا؟ واش ما تيبقاش فيهم مول البيكالا؟ داك اللي عنده مسكين هي بيكالا وغادي وجاي وتيترزق الله على وليداتو، ما تيبقاش فيكم ياك؟ واش عندكم الضمير الوطنيه؟ واش ما تتشوفوا سيدنا فاش يخرج جلاله الملك وتيدير الخير مع الدول اللي ما عندهاش؟ انتم ما تستافدوش من هذاك الشيء؟ واش ما تتشوفوا؟ برافو خويا عبدو. واش انت شاري السرجين ب 100 ريال وبغيتي تربح فيه ب 300 اخرى؟ لا، بغيتي ماشي. تبيعو ب 20 درهم. انا راه مالي الحوت الحوانت بحالي راه تيبقاو فيا، ولكن لو كان داروا داكشي اللي تندير انا كان افضل. انا لا كان السرجين رخيص تنشريه، ولا كان غالي ما تنشريش. انا عبد الاله لا كان غالي فايت الحد الشناق ما تنشريش عنده الشناق، ولكن راه لو كان كاع الحواته بحالي اقسم بالله تيحيدوا هاد الشناق. كما تنشوفوا في واحد الفيديو بان لينا في التيك توك، راه سميتو تنشفت الحوت مرمي في الزبل، كاينه ولا ما كايناش؟ اياه، شفت انا ذاك الفيديو. علاش كاينه. ما يصدقوش؟ علاش ما يصدقوش؟ علاش؟ ها؟ برافو. نتوما قافزين، نتوما تتعرفوا البركة صح، حنا ما تنعرفوهاش. بالعاني خويا عبدو، انا شفت ذاك الفيديو، هذيك باغيين فقط يعملوا واحد الشوشره، باغيين يوصلوا واحد ال message. انا ما كرهتهمش يبقاو يلوحوه يوميا. الله يحفظك لي اخويا، الله يكبر بك. لان علاش؟ لان راه كاين عيب وكاين عار. راه لا، راه نصدقوه، ما توش عندنا نصدقوه. اجي انت شناق ماشي مشكل، ربح 10 دراهم في الصندوق، ربح ثلاث. ودابا المشكل اش يوقع؟ راه تيشري شناق، والشناق تيبيع الشناق، والشناق تيبيع شناق اخر، تيوليو شناقه، تيقبضوا المواطن مسكين وتيشنقوه. برافو خويا عبدو، برافو برافو خويا عبدو، فعلا. خير دليل راه الاعياد اللي فاتوا، الاعياد الكبير، العيد الكبير، كنا تنشوف واش انا شريت من عند شناق، ما عندي ما ندير، شريت 160. علاش؟ حيت فريضة العيد الكبير. الان يتي يبيعوا في موريتانيا. كاينه خويا عبدو، الشناقه، كنلاحظوا ماشي الشناق مدخل ليه راسو في كل شيء، ما خلاش شي ميدان الا والشناق دخل. هو راه باللغة العربية سميتو الاحتكار. الاحتكار طبعا. واش انت ما خويا راه هادشي راه حشومه، راه عيب، راه حنا مغاربة، راه حنا معروفين في الوطن العالم. شوف الزلزال، شوف زلزال الحوز، جاي السيد بالبيكالو جايب نص خنشه تاع الدقيق. هذاك خير دليل، هذاك اخر دليل هو هذا. هذيك هي المواطنة. انا هذاك هو حب الوطن. هما للحوت. انا تنقول لكم رسالة صغيرة ولو كان تستافدوا بها كان افضل. السرجين فات الحد ديالو ما نشريش. شناق عرفتو شناق ما نشريش من عنده. برافو برافو، رسالة وصلت، وكل واحد اللي موجود في هذا الميدان. انا عبد الاله تنمشي من 12 الليل او من 8 العشية وانا ضارب الطريق وتنجري. علاش؟ باش نحيد الشناق، لان الشناق ماشي قهرنا حنا، قهر المغرب كامل، قهر الناس كاملين. شناق في الحوت، شناق في العيد الكبير، شناق في الدجاج. حشومه عليك. خير دليل دابا تشوفها تلاح الحوت في البركاسه وما تصدقوش، تلاح في عندهم الضمير ديال ما تيحبوش المسكين، ديال حب المال. هذا اللي تندير، هادشي اللي درت انا، هاد الضوضجه راه كانت درس ديال القناعة، درس ديال لا لحب المال. برافو برافو خويا عبدو. تخيل، شوف تخيل انا تنبيع السرجين ب5 دراهم. البارح صيفط كاميو صيفطو للسوق، لمن؟ لسوق السمك بالجملة، لمن؟ صيفطو لخوتي الحواته الاخرين، تا هما خوتي وعندهم عائلة، ولكن الشناقه حرضوا الناس الحواته، قال لهم هذاك تاع عبد الله ما تشريوش كذا، وانا مصيفطو لهم شحال؟ ب1000 ريال الصندوق. برافو برافو خويا. باش الحواته بحالي، باش الحواته بحالي، اسمع، باش الحواته بحالي يستافدوا، وكنا نديروا ثمن زوين، ماشي غير عبد الاله، ولا حيت عبد الاله ما تيبيش راسو، ولكن هذوك الناس. اصحاب تمايا، قبل ما نسمي انا نقول شي حاجة تولي راجعه عليا بالخايب. ناس ما باغينش الخير، ناس ما باغينش الخير. ما تنهضرش انا على الاداره، لا لا، ما تنهضرش تنهضر على البياع وشرا الشناقه الشناقه الشناقه. برافو خويا عبدو، خويا عبدو، بارك عليك بالمهوده بزاف. خلينا في ال live نفتح له، نحتفلوا مع الجيش اللي عندك، واحد الجيش قوي. بارك عليك من المهوده بزاف، وصلت الرساله. واي واحد اللي طرح عليك شي سؤال خويا عبدو ما تجاوبش عليه، وراك ذكي وعارف اش كتعمل. سير خويا، خلينا في.